أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رضي الله عنه أن ذكر صحابة بدر انتهى الآن، ولكن بعض الصحابة الذين قد تناولت ذكرهم سابقا وصلتني بعض الأشياء أو بعض التفاصيل عنهم التي سأذكرها في وقت من الأوقات أو سيتم إضافتها عند النشر والطباعة. يكتب إلي بعض الناس أنهم استفادوا كثيرا بسماع هذا التاريخ، فيا ليت تذكر هذه الأشياء في الخطب أيضا، لذا رأيت من المناسب أن أبينها في الخطب لكي يعلم بها الناس ويستمع إليها أكبر عدد من الناس. باختصار، أول ذكر في هذا الصدد هو لحضرة حمزة رضي الله عنه، كان عم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه للغاية كما يتبين من عدة أقواله صلى الله عليه وسلم ومن ردة فعله عند حادث استشهاد حمزة رضي الله عنه. ويمكن أن تتكرر بعض الأشياء إجمالا في هذا الذكر. ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب اسم حمزة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: ولد لرجل منا غلام فقالوا ما نسميه؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سموه بأحب الأسماء إلي حمزة بن عبد المطلب. ورد عن أزواج حمزة وأولاده في الطبقات الكبرى. إحدى أزواجه هي ابنة الملة بن مالك من الأوس التي أنجبت له يعلى وعامر، وكان حمزة يكنى بأبي يعلى باسم ابنه يعلى. وزوجة حمزة الثانية هي خولة بنت قيس الأنصارية التي أنجبت له عمارة، وقد كان يكنى به أيضا. وتزوج من سلمى بنت عميس أخت أسماء بنت عميس، وولدت منها أمامة بنت حمزة، وهي نفس أمامة التي اختصم فيها علي وجعفر وزيد بن حارثة، وأراد كل واحد منهم أن تكون عنده، فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم لجعفر من أجل أن خالتها أسماء بنت عميس كانت عنده. وقد كان ليعلى بن حمزة أولاد: عمارة والفضل والزبير وعقيل ومحمد.
درجوا فلم يبقى لحمزة بن عبد المطلب ولد ولا عقب. قد ذكرت آنفا الاختصام الذي حدث بين علي وجعفر وزيد بن حارثة في أمامة بنت حمزة. ورد تفصيله في صحيح البخاري كالتالي: عن البراء رضي الله عنه قال: لما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة فأبى أهل مكة أن يدعوه يدخل مكة حتى قاضاهم على أن يقيم بها 3 أيام. فلما كتبوا الكتاب كتبوا: هذا ما قاضى عليه محمد رسول الله. قالوا: لا نقر لك بهذا، لو نعلم أنك رسول الله ما منعناك شيئا، ولكن أنت محمد بن عبد الله. فقال: أنا رسول الله وأنا محمد بن عبد الله. ثم قال لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه: أمحو رسول الله. قال علي: لا والله لا أمحوك أبدا. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب وليس يحسن يكتب، فكتب: هذا ما قاضى عليه محمد بن عبد الله، لا يدخل مكة السلاح إلا السيف في القراب، وألا يخرج من أهلها بأحد إن أراد أن يتبعه، وألا يمنع من أصحابه أحدا إن أراد أن يقيم بها. فلما دخلها ومضى الأجل أتوا عليا فقالوا: قل لصاحبك اخرج عنا. فقد مضى الأجل. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فتبعته ابنة حمزة تنادي: يا عمي يا عمي. فتناولها علي فأخذ بيدها وقال لفاطمة عليها السلام: دونك ابنة عمك. حملتها فاختصم فيها علي وزيد وجعفر. قال علي: أنا أخذتها وهي بنت عمي. وقال جعفر: ابنة عمي وخالتها تحتي. وقال زيد: ابنة أخي. فقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها، وقال: الخالة بمنزلة الأم. وقال لعلي: أنت مني وأنا منك. وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي. وقال لزيد: أنت أخونا ومولانا. وقال علي: ألا تتزوج بنت حمزة؟ قال: إنها ابنة أخي من الرضاعة. تنحل هذه القضايا الصغيرة أيضا في ذكر هذه الأحداث. في بعض الأحيان تأتي القضايا في دار القضاء عن البنات، لما تذهب البنت إلى خالة أو جدتها من الأم، فمن هذا قد انحلت. ورد في الروض الأنف عن إسلام حمزة رضي الله عنه. وزاد غير ابن إسحاق في إسلام حمزة أنه قال: لما احتملني الغضب، وقد ذكرت هذا الحادث كله حين غضب حمزة لما سمع من مولاته وقال لأبي جهل: أنا على دين محمد صلى الله عليه وسلم. وقلت: أنا على آبائي وقومي. وبت من الشك في أمر عظيم لا أكتحل بنوم، ثم أتيت الكعبة وتضرعت إلى الله سبحانه أن يشرح صدري للحق ويذهب عني الريب، فما استتممت دعائي حتى زاح عني الباطل وامتلأ قلبي يقينا. فغدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بما كان من أمري، فدعا لي بأن يثبتني.
عن عمار بن أبي عمار أن حمزة بن عبد المطلب قال: يا رسول الله، أرني جبريل على صورته. قال: إنك لا تستطيع أن تراه. قال: بلى، فأرنيه. قال: فاقعد. فقعد، فنزل جبريل على خشبة كانت الكعبة يلقي المشركون عليها ثيابهم إذا طافوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارفع طرفك فانظر. فرفع طرفه فرأى قدميه مثل الزبرجد الأخضر فخر مغشيا عليه، والزبرجد حجر كريم يشبه الزمرد. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة مع جماعة من المهاجرين إلى الأبواء في صفر العام الثاني للهجرة، واشترك في هذه الغزوة حمزة رضي الله عنه، وكان لواء النبي صلى الله عليه وسلم مع حمزة رضي الله عنه، وكان أبيض. واستعمل على المدينة أبو سعد، وفي رواية سعد بن عبادة. لم يتم القتال، فوادعته فيها بنو ضمرة، وهي أول غزوة غزاها النبي صلى الله عليه وسلم، ويقال لها غزوة ودان أيضا. كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم: الإذن بالجهاد بالسيف قد نزل في شهر صفر من العام الثاني للهجرة، لما كانت هناك حاجة ماسة لاتخاذ إجراءات فورية للحفاظ على المسلمين من مخططات قريش الدموية ومكايدهم الخطيرة. لأجل ذلك خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة في هذا الشهر نفسه مع جماعة من المهاجرين، وقبل خروجه جعل سعد بن عبادة رئيس الخزرج أميرا على المدينة. سلك النبي صلى الله عليه وسلم طريق مكة التي كانت في جنوب غرب المدينة حتى وصل موضعا يسمى ودان. كان بنو ضمرة يسكنون هذه المنطقة، وهم فرع من بني كنانة، وهكذا كانوا أبناء عمومة قريش. تكلم النبي صلى الله عليه وسلم مع رئيس بني ضمرة في هذا المقام، وعقدا فيما بينهما معاهدة اتفقا عليها بشروط تالية: أن بني ضمرة يرتبطون بعلاقات الصداقة مع المسلمين، وأنهم لن يعينوا عدوا على المسلمين، وإذا دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم لنصر المسلمين أجابوه. ومن ناحية أخرى تعهد النبي صلى الله عليه وسلم من طرف المسلمين أنهم يرتبطون بعلاقات الصداقة مع بني ضمرة وينصرونهم عند الحاجة. لقد حررت هذه المعاهدة وتم توقيع الفريقين عليها، فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بعد غيبته 15 ليلة. تسمى غزوة ودان بغزوة الأبواء أيضا، لأن منطقة ودان قريبة من قرية الأبواء التي توفيت فيها والدة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول المؤرخون بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصد إضافة إلى بني ضمرة قريشا أيضا، ويتضح من هنا أن مهمته هذه كانت هادفة إلى إفشال خطط قريش الخطيرة والحيلولة دونها، وكان قصده من خلال هذه الغزوة إزالة ذلك التأثير السام
والخطير الذي كانت قوافل قريش تلقيه في قلوب قبائل العرب ضد المسلمين، وحيث كانوا يقومون في القبائل بدعاية خطيرة ضد المسلمين مما يجعلهم يتعرضون لأوضاع خطيرة. باختصار، كان حمزة يحمل لواء النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الغزوة. في جمادى الأولى من العام الثاني للهجرة بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبر عن قريش مكة، فخرج من المدينة مع جماعة من المهاجرين يبلغ عددهم 150 أو 200، وجعل أخاه من الرضاعة أبا سلمة بن عبد الأسد أميرا في غيابه. وفي هذه الغزوة أيضا حمل حمزة بن عبد المطلب لواء رسول الله صلى الله عليه وسلم الأبيض. في هذه الغزوة وصل النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن دار يمينا وشمالا إلى مكان قريب من ساحل البحر يدعى العشيرة، ومع أنه لم يقع فيها قتال مع قريش إلا أنه أبرم مع قبيلة بني مدلج معاهدة على نفس الشروط التي عقد بها معاهدة مع بني زمرة ثم رجع. وقد ذكرت من قبل أحاديث مختلفة عن المبارزة في الحرب، أي القتال الفردي في غزوة بدر. لقد كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيله كالتالي: كان الجيشان متقابلين، فظهرت قدرة الله بشكل عجيب، إذ كان ترتيب الجيوش في ذلك الوقت بحيث بدا لقريش عدد المسلمين أكثر من العدد الفعلي بل ضعفه، مما أرعب قريش، في حين بدا للمسلمين عدد قريش أقل من العدد الفعلي، مما تشجع المسلمون. كان أهل قريش يريدون معرفة العدد الفعلي لجيش المسلمين لكي تتقوى قلوبهم، ولذلك بعث رؤساء قريش عمير بن وهب ليدور خيله حول جيش المسلمين ويقدر عددهم، ويكتشف ما إذا كانت قوة دعم تختبئ وراءهم. فركب عمير خيله ودوره حول المسلمين، فرأى في هيئة المسلمين جلالا وعزما وعدم المبالاة بالموت، بحيث عاد مرعوبا للغاية، وقال لقريش: لم أرى أي قوة دعم وراءهم، ولكن رأيت يا معشر قريش البلايا تحمل المنايا، نواضح يثرب تحمل الموت الناقع. حين سمعت قريش ذلك نشأ فيهم الاضطراب، وكان سراقة بن مالك الذي جاء كضامن لهم ارتعب لدرجة هرب من حيث أتى، وعندما أراد الناس كبحه قال: إني أرى ما لا ترون. وعندما سمع حكيم بن حزام رأي عمير ذهب إلى عتبة بن ربيعة خائفا وقال له: يا عتبة، إنما تريد أن تأخذ من محمد ثأر عمرو بن الحضرمي حليفك، ألا يمكن أن تؤدي ديته وترجع بقريش، وبذلك تذكر بخير إلى آخر الدهر؟ فقال عتبة فورا وهو نفسه كان خائفا: نعم، أنا موافق، إن هؤلاء المسلمين وفي النهاية أقرباؤنا، فليس من الجيد أن يرفع الأخ سيفه على أخيه والأب على ابنه. فاذهب إلى أبي الحكم أبي الجهل وبلغه بهذا الرأي. وأما عتبة نفسه فقد امتطى ناقته وبدأ يفهم الناس أن القتال مع الأقارب ليس جيدا، فيجب أن نعود ونترك محمدا صلى الله عليه وسلم على حاله ليتصدى للقبائل الأخرى وسنرى النتيجة. ثم إن قتال هؤلاء المسلمين ليس سهلا هينا، ومهما وصفتني بأني جبان ولست بجبان، لكنني أرى هؤلاء يريدون شراء الموت. حين رأى النبي صلى الله عليه وسلم عتبة من بعيد قال: إذا كان أحد من جيش الكفار يتحلى بنبل فهو راكب هذا الجمل الأحمر. إذا قبلوا ما يقول كان خيرا لهم. لكن الحكيم بن حزام حين جاء إلى أبي جهل وقدم له هذا الاقتراح: ومتى كان فرعون الأمة هذا يقبل هذه الأمور؟ قال: إذن يرى عتبة مقابلة أقاربه. ثم دعا أخا عمرو الحضرمي عامر الحضرمي وقال له: انظر ما يقول حليفك عتبة.
وقد رأيت ثأرك بعينك. فاستشاط عامر غضبا ومزق ثيابه وبدأ يصرخ عاريا بحسب العادة القديمة في العرب: وعمراه وعمراه. وهذا النداء في الصحراء أضرم لهبان العداوة في صدور قريش، وبدأ وطيس الحرب يحمى بشدة. باختصار، إن لوم أبي جهل أشعل النار في جسد عتبة. ثم خرج عتبة مع أخيه شيبة وابنه الوليد بن عتبة، ودعوا إلى المبارزة بحسب العادة السائدة. فخرج إليهم الأنصار، لكن النبي صلى الله عليه وسلم نهاهم وقال: قم يا حمزة، قم يا علي، قم يا عبيدة. وكان هؤلاء الثلاثة من أقارب النبي صلى الله عليه وسلم الأعزة، وكان صلى الله عليه وسلم يريد أن يتقدم إلى الخطر بأقاربه أولا. وفي الطرف الآخر، حين رأى عتبة وغيره الأنصار، قالوا: لا نقيم لهؤلاء وزنا، فليخرج إلينا أكفاؤنا. فتقدم إليه حمزة وعلي وعبيدة، وتعرفوا على بعضهم البعض أولا بحسب العادة السائدة. ثم بارز عبيدة بن المطلب الوليد، وبارز حمزة عتبة، وبارز علي شيبة. فأما حمزة وعلي فلم يمهلا خصميهما أن قتلاهما، واختلف عبيدة وعتبة بينهما ضربتين كلاهما قد أثبت صاحبه. وكر حمزة وعلي على الوليد بن عتبة فقتلاه، واحتملا عبيدة إلى الخيمة، لكنه لم يقاوم الجروح ومات في طريق العودة من بدر. وكان حمزة قد قتل أحد زعماء قريش، طعيم بن عدي أيضا. وفي رواية أن سيدنا حمزة قد قتل ناقتي سيدنا علي في حالة السكر، وكان ذلك قبل تحريم الخمر. وتفصيل ذلك في البخاري عن علي بن حسين بن علي عن أبيه حسين بن علي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أنه قال: أصبت شارفا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مغنم يوم بدر. قال: وأعطاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شارفا آخر، فأنختهما يوما عند باب رجل من الأنصار. وأنا أريد أن أحمل عليهما إذخرا لأبيعه، ومعي صائغ من بني قينقاع، فأستعين به على وليمة فاطمة، وحمزة بن عبد المطلب يشرب في ذلك البيت معه قينة. فقالت: ألا يا حمز للشرف النواء؟ فثار إليهما حمزة بالسيف، فجب أسنمتهما وبقر خواصرهما، ثم أخذ من أكبادهما. قال ابن جريج: قلت لابن شهاب: ومن السنام؟ قال: قد جب أسنمتهما فذهب بهما. قال ابن شهاب: قال علي رضي الله عنه: فنظرت إلى منظر أفظعني، فأتيت نبي الله صلى الله عليه وسلم وعنده زيد بن حارثة رضي الله عنه، فأخبرته الخبر، فخرج ومعه زيد رضي الله عنه، فانطلقت معه، فدخل على حمزة فتغيظ عليه، فرفع حمزة بصره وقال، وكان سكرانا، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم أيضا: هل أنتم إلا عبيد لآبائي؟ فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقهقر حتى خرج عنهم، وذلك قبل تحريم الخمر. فقد قال صلى الله عليه وسلم في نفسه أن في هذه الحالة من الأفضل ألا يكلمه.
أما لاحقا حين حرمت الخمر فلم يقتربوا منها قط، فكان معيار استجابة الصحابة رضوان الله عليهم لأوامر الله تعالى حيث كسروا جرار الخمر فور سماع تحريمها، ولم يقولوا سنتخلى عنها لاحقا تدريجيا كما يقول الناس في العصر الراهن، حيث يتعودون على تناول المسكرات وهو ممنوع في الإسلام، ثم يقولون أمهلونا سنتركها رويدا. على كل حال قد ظهر هذا الحدث في ذلك الوقت، وبعد ذلك ارتفعت معايير تضحياته بانتظام. ومن المؤكد أن سيدنا حمزة وجد في نفسه ندما على قوله هذا. كان سيدنا حمزة متقدما في مهمة بني قينقاع أيضا التي حصلت بعد غزوة بدر، وفي هذه الغزوة أيضا كان سيدنا حمزة حامل لواء النبي صلى الله عليه وسلم، وكان لونه أبيض. وكتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيل ذلك كالتالي: حين جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرا من مكة إلى المدينة، كانت في المدينة 3 قبائل لليهود، وهي بنو قينقاع وبنو نضير وبنو قريظة. فوقع النبي صلى الله عليه وسلم فور وصوله إلى المدينة عقود الصلح والسلام معهم، ووضع الأساس للسكن مع بعض بأمن وسلام. كان من واجب الفريقين بمقتضى العقد أن يحافظوا على أمن المدينة، وإذا هاجم المدينة عدوا من الخارج فليقاوموه متحدين. في الأوائل تقيد اليهود مع هذا العقد، وعلى الأقل لم يبدأوا الخصام مع المسلمين في ظاهر الأمر، لكنهم حين رأوا أن المسلمين يحرزون الاقتدار والسلطة تغيرت تصرفاتهم، وعقدوا العزم على منع قوة المسلمين المتزايدة، ومن أجل ذلك اتخذوا كل نوع من التدابير الشرعية وغير الشرعية، حتى لم يتورعوا عن بذل الجهود لخلق الشقاق والفرقة والحرب الداخلية في المسلمين. فقد ورد في رواية أن كثيرا من أفراد الأوس والخزرج كانوا جالسين في مكان يتكلمون فيما بينهم بحب ووفاق، فوصل إليهم بعض اليهود المثيرين للفتن ليذكروا الحديث عن حرب بعاث، وكانت هذه الحرب الخطيرة قد اندلعت بين هاتين القبيلتين قبل الهجرة بسنين، وكان قد قتل فيها الكثيرون من كلتا القبيلتين. فبذكر هذه الحرب ثار أصحاب الطباع الحادة وتذكروا ذكريات من الماضي، ومثلت أمامهم مشاهد العداوة السابقة، مما أدى إلى تبادل الطعن والشجار، وسل بعضهم السيوف ضد البعض. وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى هناك بجماعة من المهاجرين وهدأ الفريقين، ثم لامهم على العودة إلى طريق الجاهلية رغم وجوده صلى الله عليه وسلم فيهم، وعدم شكرهم لنعمة الله على أنه جعلهم إخوانا ببركة الإسلام. فتأثر الأنصار بهذه النصيحة كثيرا، حيث دمعت عيونهم وتابوا عن تصرفهم هذا وتعانقوا. فلما انتهت معركة بدر ومكن الله تعالى المسلمين رغم قلة عددهم وعتادهم من الانتصار الواضح على الجيش الكبير، حيث هلك كبار زعماء مكة، اشتعلت نار حسد يهود المدينة الخفية، فبدأوا يتحرشون بالمسلمين علنا، ويقولون في المجالس علنا إن هزيمة جيش قريش لم تكن مهمة عظيمة. إذا تعرض لنا محمد صلى الله عليه وسلم وحاربنا فسوف نخبره كيف تكون الحرب، حتى قالوا هذا الكلام في وجه النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس. ففي رواية
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عاد من بدر إلى المدينة جمع اليهود ذات يوم ونصحهم وعرض عليهم دعواه ودعاهم إلى الإسلام، فرد زعماء اليهود على هذه الدعوة المسالمة والمواسية بقولهم: يا محمد صلى الله عليه وسلم، ربما اغتررت بقتل عدد من قريش، فهم كانوا يجهلون أساليب الحرب، وإذا خضت في الحرب معنا فسوف نخبرك كيف يكون المقاتلون. ثم لم يكتفي اليهود بهذا التهديد باللسان فقط، بل يبدو أنهم عمليا بدأوا يخططون لاغتيال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا، فقد ورد في رواية أن صحابيا مخلصا جدا اسمه طلحة بن براء حين أشرف على الموت أوصى بأنه إذا مات ليلا فلا تخبر النبي صلى الله عليه وسلم للجنازة، لأني أخشى أن يصيبه مكروه من اليهود بسببي. باختصار، بدأ اليهود الفتن بعد معركة بدر علنا، فلما كان بنو قينقاع هم أقوى وأشجع يهود المدينة فقد صدر منهم نقض العهد أولا، فقد كتب المؤرخون أن أول من نقض العهد بين يهود المدينة ورسول الله صلى الله عليه وسلم هم بنو قينقاع، وقد أبدوا التمرد السافر والبغض والحسد ونقضوا كل المواثيق، لكن المسلمين رغم ذلك كله تمسكوا بالصبر بكل طريقة ممكنة عملا بتوجيه سيدهم صلى الله عليه وسلم، وامتنعوا عن كل التقدم إليهم. وليس ذلك فحسب، بل قد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يراعي اليهود ويواسيهم بوجه خاص بعد هذا العهد الذي كتب بينه وبين اليهود. فذات يوم حصل نزاع بين مسلم ويهودي، حيث ذكر اليهودي أفضلية سيدنا موسى رضي الله عنه على جميع الأنبياء، فغضب المسلم وتشدد مع اليهودي نوعا ما، وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل. فلما علم بذلك النبي صلى الله عليه وسلم عاتب ذلك الصحابي ولامه، وقال له: ليس من شأنك أن تبين فضيلة بعض أنبياء الله على البعض. ثم واسى ذلك اليهودي بذكر فضيلة جزئية لسيدنا موسى عليه السلام، لكن اليهود ظلوا يتمادون في شرورهم رغم هذه المعاملة المواسية، وأخيرا نشأ سبب الحرب مع اليهود من قبل اليهود، حيث لم تبقى العداوة في قلوبهم. وتفصيل ذلك أن مسلمة ذهبت إلى محل يهودي لشراء شيء، فتحرش بها بعض اليهود الجالسين في المحل بكل وقاحة، وصاحب المحل أيضا ربط طرف إزارها غفلة منها بثوب ظهرها بشوك أو ما شابهه. وكانت النتيجة أن تلك المسلمة حين أرادت الانصراف من هناك بعد ملاحظة تصرفهم الوقح فنهضت فانكشفت سوءتها، فضحك صاحب المحل وأصحابه من اليهود بقوة، فصاحت خجلا واستغاثت، وبالمصادفة كان قريبا منها مسلم فوثب إليها وقتل صاحب المحل أثناء الدفاع عنها، فوقعت السيوف على المسلم من الجهات الأربعة، فأردى ذلك المسلم الغيور قتيلا. فلما علم بذلك المسلمون غضبوا جدا، وفي الطرف الآخر كان اليهود الذين يريدون أن يجعلوا هذا الحدث سببا للقتال ازدحموا، فوقع الشر بينهم وبين المسلمين. فلما اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على الحدث جمع زعماء بني قينقاع وقال لهم: هذا الطريق ليس جيدا، اتقوا الله وكفوا عن هذه الشرور والفتن. ولكنهم وبدلا من إبداء أسفهم وندمهم ويطلبوا العفو ردوا بردود ملؤها التمرد، وأعادوا التهديد السابق وقالوا: لا تعتزوا على انتصاركم ببدر، وستعرفون عن المواجهة من القوي في المحاربة. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم مع جماعة من الصحابة إلى قلاع بني قينقاع مضطرا. كانت هذه الفرصة الأخيرة لهم ليندموا على أعمالهم، ولكنهم أصروا على الحرب. باختصار، أعلنت الحرب وتمت المواجهة بين قوى الإسلام واليهود. كان من أساليب الحرب في ذلك الزمن أن المحاربين كانوا يتحصنون في حصونهم، وكان الخصم يحاصر الحصن،
ثم كان الفريقان يقومان بشن الهجوم على بعضهما بين حين وآخر، فإما كان الجيش المحاصر يرفع الحصار يائسا عن السيطرة على الحصن، أو كان يعد فتح المحصورين. وبهذه المناسبة أيضا خطى بنو قينقاع الخطوة نفسها وتحصنوا في حصونهم، فحاصرهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى 15 يوما متتالية. وحين تمزق كبر بني قينقاع كليا فتحوا أبواب حصونهم بشرط أن يسيطر المسلمون على أموالهم، ولكن لن يكون للمسلمين حق على نفوسهم وأهلهم. قبل النبي صلى الله عليه وسلم هذا الشرط، وكان المحاصرون يستحقون القتل بحسب شريعة موسى، وكان ضروريا أن ينفذ فيهم حكم شريعة موسى بحسب المواثيق المبرمة. ولكن لما كانت هذه أول جريمة لهؤلاء القوم، ومن ناحية ثانية ما كان للنبي صلى الله عليه وسلم الذي كان رحيما وكريما أن يميل إلى تلك العقوبة القاسية التي هي العلاج الأخير، ومن ناحية ثانية إن بقاء تلك القبيلة ناقضة العهد والخائنة في المدينة يمثل خطرا كبيرا، وخاصة حين كانت جماعة المنافقين من قبيلة الأوس والخزرج موجودة في المدينة سلفا. ففي هذه الحالة كان واجبا أن يأخذ النبي صلى الله عليه وسلم القرار الأنسب بأن يخرج بنو قينقاع من المدينة، علما أن هذه العقوبة كانت خفيفة جدا مقابل جريمتهم وبالنظر إلى الظروف السائدة حين ذاك. وبالإضافة إلى ذلك كان في هذا القرار جانب من الحماية الذاتية أيضا، وأن الانتقال من مكان إلى آخر لم يكن بأمر ذي بال للبدو من العرب، وخاصة للقبائل التي ليست لها أملاك بصورة الأراضي والحدائق كما كان حال بني قينقاع. وكذلك إذا وجدت القبيلة كلها فرصة الانتقال من مكان إلى آخر في أمن وسلام، فترك بنو قينقاع المدينة بكل هدوء وذهبوا إلى الشام. وقد كلف النبي صلى الله عليه وسلم صاحبه عبادة بن الصامت رضي الله عنه، والذي كان من حلفائهم، بالإشراف على كافة الأمور المتعلقة برحيلهم، فشيعهم عبادة بن الصامت رضي الله عنه إلى بضعة منازل، ثم ودعهم بسلام وعاد. الغنائم التي وقعت في أيدي المسلمين كانت تتضمن أسلحة الحرب وأدوات الصواغة. لقد ذكر عن بني قينقاع في بعض الروايات أنهم عندما فتحوا أبواب قلاعهم وسلموا أنفسهم للنبي صلى الله عليه وسلم، كان صلى الله عليه وسلم ينوي أن يقتل المحاربين منهم بسبب خيانتهم العهد وتمردهم ومكايدهم الأخرى، ولكنه صلى الله عليه وسلم تراجع عن إرادته هذه بشفاعة من رئيس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول، ولكن لا دليل على هذا الكلام، والباحثون لا يرون هذه الروايات صحيحة، لأنه ما دام قد ورد في روايات أخرى بكل صراحة بأن بني قينقاع فتحوا أبواب القلاع بشرط حمايتهم وحماية أهلهم من القتل، فلم يكن ممكنا بأي حال أن يختار النبي صلى الله عليه وسلم طريقا آخر بعد قبول هذا الشرط ويسعى لقتلهم. لذا فما ورد في الروايات المذكورة آنفا خطأ تماما، غير أن تقديم بني قينقاع شرطا لحماية أرواحهم يبين بجلاء أنهم كانوا يعرفون بأنفسهم بأن عقوبتهم الحقيقية هي القتل، ولكنهم طلبوا العفو من النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يريدون ألا يفتحوا باب الحصن إلا بعد أخذ الوعد من النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم لن يقتلوا. صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم عفى عنهم لكونه رحيم الطبع، ولكن يبدو أنهم ما كانوا يستحقون أن يبقوا أحياء على صفحة الأرض بسبب سوء أعمالهم وجرائمهم. فقد جاء في رواية أن مرضا تفشى في منفاهم بشدة متناهية في غضون عام واحد بعد وصولهم إلى هناك، وأصيبوا به وهلكوا كلهم.
لقد وقعت غزوة بني قينقاع في ذي الحجة من السنة 2 للهجرة. على أي حال كان حمزة رضي الله عنه يحمل الراية. لقد سبق الذكر أن حمزة قتل في غزوة أحد، وقد أخبر الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم بشهادته في الرؤيا قبل الأوان. فقد ورد عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأيت فيما يرى النائم كأني مردف كبشا، وأن ضبة سيفي انكسرت، فأولت أني أقتل صاحب الكتيبة، وأن رجلا من أهل بيتي يقتل. ثم قتل حمزة رضي الله عنه، وقتل رسول الله طلحة الذي كان يحمل راية المشركين. لقد مثل بحمزة وبقر بطنه، وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأى حمزة قد مثل به قال: لئن ظفرت بقريش لأمثلن ب30 منهم. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: والله لأمثلن ب70 منهم مكانك. فنزل القرآن وهو واقف في مكانه لم يبرح: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نصبر يا رب، وكفر عن يمينه. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دخلت الجنة البارحة فنظرت فيها، فإذا جعفر يطير مع الملائكة، وإذا حمزة متكئ على سرير. عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد مر بحمزة عليه السلام، وقد جدع ومثل به، فقال: لولا أن تجزع صفية لتركته حتى يحشره الله تعالى من بطون الطير والسباع، فكفنه في نمرة. لقد أبدى رسول الله صلى الله عليه وسلم عواطفه عند شهادة حمزة، ولكنه صبر ونصح أخت حمزة أي عمته رضي الله عنها أيضا بالصبر، كما سبق الذكر من قبل. وقد ذكر حادث منع النائحات من النصارى. سأذكر الآن ما قاله سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله عن هذا الحادث في أحد خطاباته في الجلسة السنوية قبل توليه منصب الخلافة. وهذا الحادث يبين خلق النبي صلى الله عليه وسلم العظيم أيضا، لذا أرى من المناسب أن أذكر ذلك، وإن كان قد ذكر الحادث نفسه من خلال الأحاديث باختصار. يقول الخليفة الرابع رحمه الله: يتبين مدى حب النبي صلى الله عليه وسلم لحمزة مما قاله مساء أحد عند وقوفه على جثته رضي الله عنه، فقال صلى الله عليه وسلم ما معناه: الغضب الذي أكنه والإيذاء الذي أصابني اليوم بمقتلك لن يرينيه الله تعالى مرة أخرى. عندها جاءت صفية أخت حمزة وعمة النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بسماع خبر مقتله، فلم يأذنها النبي صلى الله عليه وسلم بداية أن ترى جثة أخيها خشية ألا تتحلى بالصبر، ولكن أذن لها لاحقا حين وعدت بالتحلي بالصبر. باختصار، حضرت صفية ورأت أمامها جثة أخيها أسد الله وأسد رسوله، وكان الظالمون قد بقروا صدره وأخرجوا كبده ومثلوه أشنع تمثيل، مع أن قلب صفية كان هابطا بشدة الحزن، ولكن التزمت بوعدها بالصبر ولم تترك أهداب الصبر.
وإن كانت غير قادرة على إمساك الدموع، فقرأت إنا لله وإنا إليه راجعون وجلست بقرب الجثة، وإن كانت عيناها تنهمران دموعا حزنا. يقول الراوي أن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا جلس هناك وسالت من عينه الدموع عفويا. كلما خفت دموع صفية خفت دموع النبي صلى الله عليه وسلم، وكلما اشتدت دموع صفية اشتدت دموعه صلى الله عليه وسلم أيضا، وبقي الحال على هذا المنوال لبضع دقائق، فلم تكن نياحة النبي صلى الله عليه وسلم وأهل البيت سوى بضعة هذه الدموع الصامتة، كما هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وكان قد سادها المأتم، وتصدر من كل بيت أصوات النياحة على شهداء أحد. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم تلك الأصوات قال بكل ألم: لكن حمزة لا بواكي له، ومن كان يمكن أن يبكي لحمزة أصلا، لأن أهل البيت كانوا ينصحون ليل نهار بالصبر والجلد. فلما سمع بعض من الأنصار هذه الجملة الأليمة من لسان النبي صلى الله عليه وسلم اضطربوا بشدة وأسرعوا إلى بيوتهم، وأمروا نساءهم أن يتركن مأتما آخر ويبكين لحمزة. ففي لمح البصر صعدت الأصوات من كل حدب وصوب، وأصبح كل بيت في المدينة مأتما لحمزة. واجتمعت بعض النساء باكيات نائحات عند بيت النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيت بسماع تلك الأصوات، ورأى ازدحاما من نساء الأنصار، فدعا لهن لمواساتهن وشكرهن، ثم قال ما معناه: لا تجوز النياحة على الرجال، فترك تقليد النياحة منذ ذلك اليوم. فدت أرواحنا ونفوسنا بالنبي صلى الله عليه وسلم، ما أعظمه من معلم الأخلاق الذي نزل من سماء الروحانية ليعلمنا ديننا، ما أكثره بصيرة وذكاء، إذ كان نظره يصل إلى أعماق فطرة البشر. فلو منع النبي صلى الله عليه وسلم نساء الأنصار من البكاء على قتلاهن لكان بالإمكان أن يشق ذلك على بعضهن، ولعل الصبر في تلك الساعة كان ابتلاء لهن. ولكن انظروا كيف صرف مأتمهن إلى عمه حمزة رضي الله عنه أولا، ثم عندما منعهن من البكاء فقد منعهم من البكاء لعمه حمزة. ما أعظم انتخاب الله تعالى، إذ انتخب وأرسل لإصلاح خلقه ناصحا عظيما كان مطلعا جيدا على أدق وألطف مشاعر الفطرة البشرية، وكان مهتما جدا لمشاعر خدامه الدقيقة. عندما يفكر المرء في أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم العظيمة يفدي بنفسه وروحه له تلقائيا، ويصعد من قلبه تلقائيا صوت يقول: فدتك أرواحنا ونفوسنا وأموالنا وأولادنا يا رسول الله، وعليك ألف ألف صلاة وسلام. إن بحر حسنك وإحسانك لا يعرف الحدود والشواطئ، عليك ألف ألف صلاة وسلام يا رسول الله. نقسم بالله الإله الواحد الذي لا شريك له في السماوات والأرض بأنك الوحيد والفريد في المخلق في السماوات والأرض، لم يكن أحد مثلك ولن يكون. إذن قد ذكرت أسوة النبي صلى الله عليه وسلم العظيمة أيضا ضمن ذكر حمزة رضي الله عنه. والآن سأذكر بعض الأمور الأخرى. معلوما أن العام الجديد سيبدأ بعد يومين، فادعوا الله تعالى أن يهله بالبركات ويمتعنا بها، وأن يكون العام الجديد مباركا للجماعة من كل الجوانب، وأن يخيب الله خطط الأعداء كلها، ويوفق الله تعالى أفراد الجماعة المنتشرين في أنحاء العالم أكثر أن يحققوا من ذي قبل الهدف من خلقهم. وادعوا للعالم بوجه عام أن ينقذه الله من الحروب، إن الظروف لا تزال تزداد سوءا وخطورة، وإن الدمار يواجه العالم شاغرا فمه، ولا يعلم ما الذي سيحدث. كل واحد راكض وراء منافعه الشخصية. ندعو الله تعالى أن يرحمهم، وأكثروا من الدعاء لإخوتكم المظلومين، ليحمي الله تعالى الجماعة الإسلامية الأحمدية في السنة القادمة من كل نوع من الظلم والاعتداء.
کہ اللہ تعالیٰ آئندہ سال میں ہر قسم کے ظلم اور تعدی سے جماعت احمدیہ کو محفوظ رکھے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.